السلام عليكم. انت اخويا غنوريكم الطريقة كيفاش تريزيتيو هاد ال box من نوع X96 Pro. المهم كما قلت لكم اخوان، في البوطونه ديال les écouteurs او ديال ال AV غتلقاو الخلف ديال الجهاز. هذيك البوطونه اخوان كتطفيو الجهاز، تحيدوا l'alimentation وكتديروا واحد الفنيته او شي حاجه، بقاو مركين عليها وغادي يطلع لكم في التلفازه système ديال الاندرويد ديال recovery. نتوما غديروا delete all، يعني غديروا delete all باش يمحي لكم كلشي داكشي اللي في هذا الجهاز هذا. المهم الطريقة هذه راه مجربه في هذا الجهاز X96 Pro. هذه الطريقة كيفاش تفورماتيه، حتى تقدروا تفورماتيو حتى بال télécommande، يعني تطفيوه وتبقاو ماركين على بوطونه حمراء. كتصدق في بعض الاجهزة وما كتصدقش في غالبية الاجهزه. المهم هذا راه فيسبوك ديالي جديد، بحكم فيسبوك الاول اللي عندي معلق، باش نبقى ديما نقدم لكم الجديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ما تنساوش تابوناو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد بن الشيخ في قناتكم اكتروسيم، والسلام عليكم.